اهلا بيكم حبايب مدلين في كل مكان. معاك الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنكمل موضوعات النيورولوجي. هنا موضوع لطيف قوي اللي هو السباينال كورد كومبريشن، وهناخد النوعين. احنا جبنا سيرتهم قبل كده بوصف تفصيلي للحته النيورو اناتومي بتاعتها، ولكن هنا هنتكلم عن مور كلينيكالي اورينتد ابروتش. فبنتكلم عن الاكسترا ميدالري ليجنز في الاول، وفي المحاضرة الجاية هنتكلم على الانتراميدالري ليجنز. هذه الابنورماليتي او اللي هي السباينال كورد كومبريشن اكسترا ميدالري ليجنز بتحصل في كونديشنز. اديكي شايفين الصور دي، ده اكسترا ميدالري اهي، شايفين الضغطه جايه ازاي على الكورد من بره اهي. هنا دي بيسموها انترا ديورال ودي انترا ميدالري. يعني انا لو اقارن بين الاثنين الكبار اللي هو اكسترا ميدالري شايفينه بره كورد زي، وانترا ميدالري حاجه من جوه الكورد ضغطه في الناحيتين في انين واحد، وفارق كبير قوي ما بين الاثنين، لو حاجه اكسترا ميدالري كومبريشن جاي من بره ولا انترا ميدالري جاي من جوه. احنا بنشرح دلوقتي الاكسترا ميدالري اللي ممكن هنا هو يحصل الحقيقه اكتر من حاجه تضغط على الكورد. ممكن تيومر في المنطقه دي، هيماتوما حاصله افتر بعد فراكتشر مثلا، واحد حصل له فراكتشر واتنتع هيماتوما هنا تبدا تتجمع وتضغط. ليوكيميك ديبوزيتس برضه تترسب هنا، واختها من المالتيبل مايلوما برضه نفس الكونسبت، مالتي مايلوما تترسب هنا. انفكشنز في السباين، بوتس ديزيز اوف ذا سباين. ديسك برولابس برضه ضاغط من بره، الديسك ضاغط من بره. فالحقيقه مهم قوي نعرف الاسباب، لان علاج الكوز فاندامنتال. يعني لو هو تيومر بندخل سكه معينه، لو هيماتوما ده شيء خطير جدا، لانها لو تركت ممكن تكبر وتنتهي بيرمننت دامج. ليوكيميك ديبوزيتس عاوز علاج قوي للليوكيميا. انفكشنز تعالج التي بي، بوتس ديزيز الى اخره. الديسك برولابس له سكه اخرى. فهنا هو مهم قوي نعرف الاحتمالات الممكنه اللي تعمل لي اكسترا ديورال هيماتوما. تقول لي طب وانا هشخصها ازاي يا دكتور؟ ايه اكسترا ديورال دي يعني؟ تعالوا نشوفها كده مع بعضينا. هو اكسترا ديورال انا ضارب من بره، نتخيل اهو السهم ده هو الاكسترا ديورال هيماتوما وضربه هنا. طب هو هنا في ايه؟ يعني لما نيجي نتخيل حاجه ضربه كده من بره، في اولا الروتس النيرفز ماشيه طالعه كده اهوت وماشيه هنا، مش مرسومه بس كلكم عارفينها الروتس. فبيبقى اريتيشن في الروت اللي طالع ده ونازل مدي السنسي، يبقى يدي بين فولود باي هايبوثيزيا في منطقه الروت اهي السوداء دي اللي سبلايد بالروت. نفترض ضربه مثلا في ال 5 وات ايفر او تي 12، الروت ده منطقته على الجلد يحصل بين فولود باي هايبوثيزيا. بين من اريتيشن قلنا في النيورولوجي، وبعد كده يتدمر خالص، ما يبقاش فيه احساس خالص، يحصل هايبوثيزيا في منطقه اللي هي سبلايد بهذا الروت اللي طالع من هنا هو. طيب في بقى هنا هو في الحتت دي بادئا زبد في عندي، لو تفتكروا فاكرين السوبرفيشال سنسيشنز كان بتيجي من الناحيه دي وتكروس وبعدين تطلع هنا اهوت كده ماشي. فلما اضرب انا الناحيه دي هضرب السوبرفيشال سنسيشن اللي جايه من الناحيه الثانيه، يقوم يحصل سوبرفيشال سنسري لوس في الاوبوزيت سايد اوف ذا ليجن. ومش كده وبس، فاكرين المنطقه دهيت اللي هي دي اللي فيها البوستيريور كولم طالع، والفايبرز بتاع دي بتسبلاي ناحيتها من الديب سنسيشنز. فانا لو ضربت هنا هيحصل لي سوبرفيشال سنسري لوس الناحيه الثانيه، ما هو اللي جاي الاحمر ده او الناحيه الثانيه سوبرفيشال سنسري لوس، ويحصل لي ديب سنسري لوس في نفس ناحيه الليجن. فيبقى انا لما بيحصل اكسترا ميدالري ليجنز، في الاول الروت اريتيتد، ما هو ليجن كبير بره زي ما شفنا يضغط على الروت اريتيشن بين، وبعد كده هايبوثيزيا في السيجمنت دي، ومعاها سوبرفيشال سنسري لوس من سباينوثالاميك تراك اللي طالع جايب من الناحيه الثانيه اهو سوبرفيشال سنسري لوس، ومعاها في الاوبوزيت سايد، ومعاها في الناحيه الليجن ديب سنسري لوس لان ضارب البوستيريور كولم من هنا الديب سنسيشنز. فهذه الفيتشرز دي مع بعض تخلينا افكر في اكسترا ميدالري ليجنز. الحقيقه لما انا اجي الاعراض بحطها هنا كومبريشن للروتس اللي موجوده، بيعمل كومبليت سنسري لوس، وضارب لي الموتور فايبرز كمان اللي فيه دي بتبقى فبتبقى ضارب الروت نفسه، فده لور موتور نيورون ليجن زي ما شرحنا قبل كده.
لان ضارب الروت نفسها، الفايبرز نفسها. اي ليجن قبل الانتيريور نسيل ابر موتور، بعدها في الانتيريور نسيل او النيرف او المصل هنا ضارب النيرفز، هذا بيعتبر لور موتور نيورون ليجن. بيبقى بين في الاول من الاريتيشن قلنا فولود باي كومبليت هايبوثيزيا او سنسري لوس. ده بالنسبه للروت. ضارب البوستيريور كولم قلنا ديب سنسري لوس بيلو الليفل اوف ذا ليجن في نفس ناحيته. لو ضارب السباينوثالاميك تراكت بيعمل سوبرفيشال سنسري لوس في الاوبوزيت سايد اوف ذا ليجن زي ما شفنا الصوره. when the lesion is complete it causes paralysis خالص. ما هو ضرب البيراميدال بقى خلاص تراكت، يعمل بارابليجيا بقى والحاجات التقيله دي، بارابليجيا باراليسيس ولوس اوف سنسيشنز كومبليت بيلو الليجن. يعني احنا بنتكلم على مرحله اكسترا ميدالري ليجن اللي هو اللي هو في المرحله الاولى دي هو لسه فاعص ضاغط، يروح عامل لك irritation pain وكومبليت سنسري لوس في سيجمنت، على سوبرفيشال سنسري لوس في الاوبوزيت سايد، وديب سنسري لوس على ناحيته. ولكن اذا وصل دمر خالص المنطقه دي خلاص بقى بيلو انت مدمر كل حاجه، بارابليجيا كامله، مفيش حركه خالص، كومبليت لوس اوف موفمنت، لور موتور نيورون او على حسب لو تحتها ضرب البيراميد اللي هتبقى ابر موتور نيورون ليجن تحتها، وبيعمل باراليسيس وكومبليت لوس اوف سنسيشنز في كل المنطقه لما يكمل بقى على السباينال كورد، مش مجرد الضغطه الاولى. انا بقول لكم ليه الصوره دي، عشان في المرحله دي ايرلي ممكن نلحق العيان بعلاجات، لكن لو احنا سيبنا خلاص عمل كومبليت بارابليجيا بقت وعمل لي كومبليت مش محتاجه عبقري بقى في تشخيصها، واحد ما عندوش سنسيشنز وعنده باراليسيس في الناحيتين والليجن مدمر كل حاجه، ما هي خلصت كده. احنا وظيفتنا نلقطها بدري، نجيبها بدري في المرحله اللي هي فيها الشكل ده، وادرسوه كويس وافهموه اللي هو، وارجعوا للمحاضره الاولى اللي شارحين فيها بتفصيل الاناتومي هنا اهوت. البلادر فانكشنز انا عاوز افكركم بحاجه. لو تفتكروا كان السيرفايكال كموتور بتيجي من فوق وبعدين تاخد لاترال بوزيشن كده عشان تسيب السبيس اللي بعدها مين الثوراسيك يجي تلاقي مكان، وبعد كده يجي جنبها. يعني انا بس لو ارسمها جايه السيرفايكال كده بتتاخر كده اهوت وهي نازله، ما هو بعد الكروسنج اوف ذا بيراميدال تراكت سيرفايكال، وبعد كده يسيب مكان للثوراسيك، وبعد كده يسيب مكان مين للي جاي اللي تحت الثوراسيك اللمبر، وبعد كده يجي السيكلر. فدايما السيرفايكال تيجي بره خالص هنا اهوت كده اهوت، ويجي السيكلر جوه خالص. ده في الموتور اللي بيحرك كنترول البلادر. فلما يبقى في اكسترا ميدالري ليجن جاي من بره، اخر حاجه ياخدها السيكرال فايبرز. That's why there is late affection في البلادر. فهو ده يقول لك affection bladder function occurs when sacral fibers are involved on both sides of the core، وده غالبا late. ففهمنا ليه الاكسترا ميدالري ليجن بيبقى فيها late بلادر ديسفانكشن، لان هي اخر الترتيب بتاعهم كده، سيرفايكال في الاول، واكتر حاجه هنا اهوت ميديال هتكون السيكرال، فعقبال ما يوصل لها بياخد وقت. الانفستيجيشنز بتاعت الحاله راديولوجي ممكن نلاقي حاجات كتيره قوي في الراديولوجي هنا، ده حاجه لوكال. فممكن نلاقي كولابس في الفيرتبرال بودي، ده احتمالات مالجنسي اللي بيحصل ايروجن، ده مش فيها كولابس، او اوستيوبروز عمل كولابس وده اللي عامل الضغطه اكسترا ميدالري. ايروجن في البيديكلز ممكن يتلاقى with or without paraspinal mass، يعني ممكن ما نشوفش الماس بس تلاقي ايروجن في البيديكل، دي تبقى مالجنسي. روحوا لمحاضرات الراديولوجي هتشوفوا صور رائعه ليه الايروجن في البيديكل. destruction of the، انا عندنا هنا في محاضرات الراديولوجي يعني مش قصدي، يعني هنا عندنا كل المحاضرات موجوده. destruction of the disc space بالليجن بيخليني افكر في انفكشن. ما هو المالجنسي ما يعرفش يدخل الديسك سبيس نفسه، ليه؟ لانه المالجنسي يعني الديسك سبيس ده فاسكولار، فهيوصل له ازاي المالجنان سيلز، فتلاقي الديسك سبيس بريزيرفد. لكن في التي بي والحته دي البروتيوليتيك انزيمز اللي طالعه بتبدا وبيوصل الانفكشن الماس الابسس اللي موجوده، والانزيمز تبدا تدوب في الديسك سبيس ويحصل ديستراكشن له، فده يسجست انفكشن زي توبركلوزس، بوتس ديزيز اوف ذا سباين. expansion of the intervertebral foramina suggest وجود نيوروفايبروما من بره ضغطه. اوستيوفايت كبيره برضو ممكن تضغط suggest osteoarthritis.
MRI طبعا بيجيب يعني بالتشخيص بدقه. المايلوجرافي يعني if MRI is not available ممكن مايلوجرافي can identify the presence of a compression في الكورد، ممكن يبينه لو عملنا مايلوجرافي. ولكن طبعا وجود الMRI يعني ايه اذا حضر الMRI ايه بطل الايه المايوجرافي هنا، يعني ده اهم حاجه عندنا الايه الMRI في تشخيص هذه الامور. الراديولوجي العادي بيجيب برضه ويساعدنا كتير جدا زي ما شفنا كده. وادي صوره هنا اهو، دي كان حاله مالتيبل مايلوما وفيها شايفين اهو ادي السباينال كورد، وفجاه الحته الغريبه دي انفلتريشن بالخلايا ودامج هنا بالايه اكسترا ميدالر ليجن في حاله مالتيبل مايلوما يعني مالجنت سيل ديبوزيشن في المنطقه دي وكيلها هنا وضاغط عليها وعامل ايه بارابليجيا. طبعا العيان ده علاجه هو علاج الايه المالتيبل ايه مايلوما. العلاج depending on the cause زي ما ايه ما شرحنا، على حسب هل دي ديسك ولا اوستيوفايت كبيره ولا انفكشن تي بي ولا مالجنسي ولا انفلتريشن بسيلز ولا ماس ليجن الى اخره. كل دي تعمل لي الايه الاكسترا ميدالري كومبريشن زي الصوره دي بتاعت الايه السباينال ايه كورد. كنت بس بدور لكم على الصوره اكسترا ميدالري كومبريشن. فكتريتمنت على حسب الكوز وبنعالجها. شكرا جزيلا والى اللقاء بإذن الله.